كان في مرة واحدة ست واقفة بتشحت قدام جامع، فالإمام كان خارج من الجامع وشافها وقال لها: ايه يا حاجة اللي انت بتعمليه ده؟ انا اعرف ان ليكي ابن وهو واخد باله منك، ايه اللي حصل؟ فقالت له: ابني سافر من 8 شهور وكان سايب لي شوية فلوس وخلصوا. فالإمام قال لها: طب وابنك مش بيبعت لك فلوس؟ قالت له: هو كل شهر بيبعت لي جواب في ورقة ملونة بلزقها على الحيطة علشان تفكرني بيه. فراح الإمام البيت بتاعها ولقى ان الصور الملونة دي شيكات بنكية ابنها بعتها لها من بره علشان تصرفهم، بس هي علشان ما بتعرفش تقرا ما فهمتش هما بتوع ايه ولزقت